الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على رسولنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. أيها المشاهدون الكرام، نحن الآن في الدورة المنعقدة في رحاب جامعة الهداية في مدينة جافور. هذه الدورة للمعهد الإسلامي العربي العالمي، وقد شارك في هذه الدورة أكثر من 300 طالب. ما شاء الله، هؤلاء الطلاب يتكلمون دائما باللغة العربية الفصحى، ويقدمون ويظهرون أما في ضميرهم باللغة العربية الفصحى. والآن في قاعة الطعام هؤلاء الطلاب يتناولون الغداء، ما شاء الله. وفي هناك في هذه القاعة وهم يتكلمون اللغة العربية، وإن يتكلموا سوى هذه اللغة فعليه الغرامة. وهناك الشيخ حماد الكريمي الندوي أمين العام لهذه الدورة التدريبية. بارك الله في مجهودات هذا الأستاذ. الحمد لله، لقد قدم بعض مساهمي هذه الدورة مشارك هذه الدورة انطباعته أنهم يقدرون التكلم باللغة العربية بعد التحاق هذه الدورة. وقال بعض الطلاب: والله ما استطعنا قبل التحاق هذه الدورة أن يقدموا أما في ضميرهم باللغة العربية. الآن بعد تناول الغداء يستريحون هؤلاء الطلاب إلى صلاة الظهر. تقام صلاة الظهر الساعة 2 تماما، وبعد ذلك هم يشتغلون بعد أداء صلاة الظهر في الأعمال والنشاطات المختلفة للمعهد الإسلامي العربي إلى العصر. وبعد العصر وهم يقدمون القصص المختلفة، القصة الفكاهية وكذلك القصة أرسلت هناك موضوع المختلفة للقصص. الحمد لله على ذلك، وندعو الله سبحانه وتعالى أن يكمل هذه الدورة بكل أمن وسلام. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.